تقنية جديدة يعني تسمح لنا بمعالجة المرضى المصابين بتضيق الشرايين أو الصمام التاجي، المسنين اللي عندهم مضاعفات وما يقدروش يديروا العملية الجراحية.